بس انت وياه. بتسموا هي خناقة؟ إيه هذا لعب ولاد. أنا بدي الدم يصل للركب. عاملين كل هاي المسرحية وبالنهاية ما حدا انجرح منكم؟ وين الجثث؟ وين المصابين؟ يلا أبو شهاب، دعه سكين من بين عيونه، خليه يظل يتزلغطة. وانت ادعشري، سناول لك عصاية واضربه على راسه يروحوا عليها. انت تتخانقوا مثل الحريم. خلص خلص زعيم، كان سوء تفاهم بسيط، والأبو شهاب مثل أخي. مثل أختك يا باطل. أبو شهاب خلص عليه. شو خلص عليه زعيم؟ الإداشري تاب وصار آدمي. كيف يعني تاب؟ يعني كان مشراني وابن حرام؟ عم تسمع يا إدعشري شو عم بيقول عنك أبو شهاب؟ يلا خلص عليه إدعشري. اسمع زعيم، إذا ما انقلعت من قدامي أخلص عليك أنت.